يا بشي اكيد المتكلم والمتحدث يعني سجل لاطش ابن الدور، النسخة الاصلية، قائد ومؤسس فرق السي اكس. هاي كسره مرفوعة على شكو طيز يحكي عليه وشكو تناحه بالدناحه يجي طاريه بالموزين. اي والله سمعوا خوات القحبه، برامج وواقع ومواقع، شكو واحد يجيب طاريه اخذ امه انيجها بالعير. تعالوا خوات القحبه تحجون عليه، لا اضربكم بالعار على ابوكم لا ابو المزهريه، لا اخلي عيرك كل خيركم اضربه بعير انا اخليه يمشي على العوشيه. خوات القحبه تحجون عليه، خيركم اضربه بعير انا اخلي امه ب 500. تعال خوات بلاعين العيار المضغوصين من يمه والمضغوطين، اضربكم بالعار على ابوكم لا ابو مالكم لا ابو التين لا ابو الشعني، لا خلي عيار طيز مالكم بالاستمين، لا طلع من طيز مالكم السمين. تعال خوات القحبة المضاغيط تحجون عليه، يا كرم الله خلي عيار بكس مالكم على ابوكم لا ابو الكبير، انا سجل لاطش وانا الحقير، لو خلي عيار طيز مالكم بالعصفير، لا طلع من طيز مالكم الزنقرير. تعال خوات بلاعين العيار ما عندنا ما خلصت يا مناويش، يا خوات القحبة يا تنانيح. يلا خوات بلاعين العيار يعني اطبلكم سجل لاطش بالنسخة الاصلية، لا اضربكم بالعيار انا على ابوكم لا ابو الدبر الصيه، انا مسجل لاطش بعد عرقب الرصيه، لا خلي عيار طيز مالكم على ابوكم لا ابو كسم مالكم كسم مالكم راجع الي. يا خوات بلاعين العيار اضربكم بالعيار على ابوكم لا ابو السمسميه، لا خلي عيار كسم مالكم على ابوكم لا ابو الذكر لا ابو الانثوية. يلا خوات بلاعين العيار ما وصلت الصيت ولا وصلت ولايتي، خوات بلاعين العيار خلي عيار بكسم مالكم من على ابوكم لا ابو بختي، لا خلي عيار بكسم مالكم من على ابوكم لا ابو كسم مالكم لا ابو كسم مالكم لا ابو الواتشي لا ابو العاتشي لا ابو الماشي. يلا اخوان بلاعين العيار تحجون عليه، خيركم اني كما وان على ابو كسم ولا ابو كسم ولا ابو المفتاح، خيركم اطلع مطي زم السلاح، خلي عيار بكسم واني كما ومرتاح. بعد ما خلصت تعال خواتي القحبه، يا كرم الله خلي عيارك كسم مالكم من على ابوكم لا ابو البخاخ، لا طلع مطي زماتكم الصاخ، خيركم اضرب بالعار طلع مطي زمان الفاخ، وخلي عيارك كسم مالكم من مالكم هي تطبخ على الطباخ. تعال خواتي القحبه عملت خلصت. هاي على شكو واحد يجي طاري بالموزين، امهاتكم اني جبتني انا خلي عيارك كسم مالكم انتم الحيوانين، اضربكم بالعار طلع مطي زماتكم السنين، اخلي عيارك كسم مالكم من على ابوكم لا ابو الدشين، اخلي عيارك كسم مالكم من على ابوكم لا ابو الزين لا ابو العين لا ابو الشين لا ابو الحين، اخلي عيارك كسم مالكم من على ابوكم لا ابو الالفين. تعال خواتي القحبة على شكو واحد يحكي عليها، هاي الكسرة الكسرة بسيطة على شكو واحد يحكي عليها، وبعد ما كملت لا خلي عيارك كسم مالكم دملت، وانا على ابوكم لا ابو كملت لا ابو الحملت لا ابو الشملت. ويلا خوات بلاعين العيار بعدنا ما خلصت، يا كرم الله خلي عيارك كسم مالكم ملصت، وانا على ابوكم لا ابو الخلصت، لا اضربكم بالعار وانا على ابوكم لا ابو الملصت، عيارك كسم مالكم وانا على ابوكم لا ابو جلصت لا ابو الحصلت. يلا خوات القحبة على شكو واحد يحكي عليه، يا كرم الله خلي عيارك كسمك وانا على ابوك لا ابو الهيج، اضربك من عارته والتزهيج، خلي عيارك كسمك اضربك من عار اضربك من عار واقول لك اسمع هذا الزيج. يلا خوات بلاعين العيار استقبلوا خوات القحبة، وين تقدروا لي؟ لو يجي الله من السما ما تقدروا لي. والكمال اسجل لاطش من دوره، لو يجي الله من السما ما تقدروا لي، يعني لا باللطوش مدبريها وياي، لا بالربط لا بالله، يعني ما توصل مستواي لو يجي الله، يعني انا مسيطر على الساحة كلها. استقبل اخوات بلاعين العيار عن على ابوكم لا ابو جيباره، لا خلي عيار كس امهاتكم مثل الطيارة. خوات بلاعين العيار انزل على شكو واحد يحكي عليه، انزل على كس امه من السما يعني بالطيارة، خلي عيار كس امهاتكم يا صاعد الجكساره، لا خلي عيار كس امهاتكم على ابوكم لا ابو الحمراء لا ابو المسكاره. استقبل خوات بلاعين العيار، هاي الكسرة خفيفة على شكو واحد يجي طاري ويحكي عليه بالموزين، لك امهاتكم انيشه والبي خير خليه يبرز عمي، واقع مواقع برامج مو برامج، بي خير خليه يبرز وياي، الا امه انيشه بالزب والله العظيم انيش امهاتكم خوات القحبه. يلا استقبلوا هاي كسرة دقيقة، خلي عيارك كس امهاتكم بالحديقة، انيش امهاتكم من على ابوكم لا ابو الديقة، لا خلي عيارك كس امهاتكم على شكل واحد يحكي عليه، خلي بكس امه من جريقة، او ربع من ارمن على ابو لا ابو الخريطة، لا خلي عيارك كس امهون على ابو لا ابو الشناطة. خوات بلاعين العيار تحجون عليه، اضربكم بالارمن على ابوكم لا ابو كس امهاتكم لا ابو حتى الخريطة، لا اضربكم بالارمن على ابوكم لا ابو الجندريطة، وان على ابوكم لا ابو الحريطة، لا خلي عيارك كس امهاتكم اطلع مطيس امهاتكم الضربة. يلا خوات بلاعين العيار تحجون عليه، تعالوا سووا موطه، لا خلي عيارك كس امهاتكم انا على ابوكم لا ابو كس امهاتكم لا ابو نيتش امهاتكم لا ابو نيتش امهاتكم لا ابو الزنطريطه لا ابو العندريطه. استقبل خوات القحبه، هاي كسره بسيطة على كس امهاتكم يا مناويش. يا خوات القحبه هاي كسره على شكو واحد يحكي عليه ويجيب طاريه بالموزين. يلا هاي كسره بسيطة يا خوات القحبه، تبلعون وتشيلون.